حابسين جوا فيها خارجين فيها. بالنسبة لهذا الجسر القطار في وقت الدولة العثمانية. هنا أختي أمل روح يسار بالله كرما. لحظة، هذا هو؟ إيه هذا هو، مو هو الجديد، هذا طريق جديد على السيارة الآن الطريق الجديد. اللي فوق الطريق الجديد، هذا القديم. يا سلام. من هنا شوفي. هذه سكة قطار. أيوة. احنا ماشيين جوتها. يعني المفروض يكون في حديد تشالينه. سكة القطار. شوف كيف؟ نشوف من هنا. فاكرين في العلا لما مشيت جوة القطار القديم؟ اليوم أنا ماشية في مكان سكة قطار قديم. والله إحساس مرة حلو للناس اللي تحب الأشياء التراثية، تفهم إيش الإحساس هذا. أنت ماشية شوف هناك. الملك سعود يعتبر من أوائل جوامع في مدينة تبوك بسبب عند زيارة الملك سعود الله يرحمه المنطقة، فكان موجود هنا وعمل أو أنشئ هذا المسجد. تأسس عام 1349 في مدينة تبوك. عادل الحجري. أهلا أستاذ عادل. وبالنسبة للملابس طبعا هذا اللبس يعتبر لبس اللي هو الجنادرية أو اللبس الأثري للمملكة العربية السعودية عامة. فإحنا طبعا نشرف، هذا يلبس في العرضات، يلبس في الأماكن أو في المناسبات العامة. فإحنا نستقبل زوارنا خاصة لأول مرة نستقبلهم بالزي اللي يعتبر زي تراثي، زي محبب للنفس. وفي هذا اسمه مسجد الرسول. هذا المسجد التوبة، مسجد التوبة أو المسجد الأثري معروف عند تبوك. طبعا بعض الروايات تقول أنه مسجد الرسول عليه الصلاة والسلام عندما زار منطقة أو عندما أتى إلى تبوك عام 9 للهجرة أثناء غزوة تبوك، فصلى في الموقع هذا حوالي 10 ليالي، صلى بالمكان هذا. بعد طبعا جاء في عصر أو عهد عمر بن عبد العزيز أسس للمسجد هذا وعمل من الطين ومن اللبن ومن الحجر وسعف النخل من فوق في نفس المكان هذا. طبعا في أثناء غزوة الرسول عليه الصلاة والسلام لما جاء لتبوك لملاقاة الروم. لكن